قصيدة أنا وليلى لحسن المرواني. دع عنك لومي واعزف عن ملاماتي، إني هويت سريعا من معاناتي. دين الغرام ودار العشق مملكتي، قيس أنا وكتاب الشعر توراتي. ما حرم الله حبا في شريعته، بل بارك الله أحلام البريئات. أنا لمن طينة والله أودعها روحا ترف بها عذب المناجات. دع العقاب ولا تعذل بفاتنة، ما كان قلبي نحيت من حجاراتي. إني بغير الحب أخشاب يابسة، إني بغير الهوى أشباه أمواتي. إني لفي بلدة أمسى بسيرتها، ثوب الشريعة في مخرق عاداتي. يا للتعاسة، يا للتعاسة من دعوى مدينتنا، فيها يعد الهوى كبرى الخطيئات. نبض القلوب مؤرق عن قداستها، تسمع فيها أحاديث أقوال الخرافات. عبارة علقت في كل منعطف، أعوذ بالله من تلك الحماقات. عشق البنات حرام في مدينتنا، عشق البنات طريق للغوايات. إياك أن تلتقي يوما بامرأة، إياك إياك أن تغري الحبيبات. إن الصبابة عار في مدينتنا، فكيف لو كان حبي للأميرات. سمراء ما كان حزني عمرا أبدده، ولكني عاشق والحب مأساتي. الصبح أهدى إلى الأزهار قبلته، والعلقم المر قد أمسى بكاساتي. يا قبلة الحب، يا من جئت أنشدها شعرا لعل الهوى يشفي جراحاتي. ذوت أزهار روحي وهي يابسة، ماتت أغاني الهوى، ماتت حكاياتي. ماتت بمحراب عينيك ابتهالاتي، واستسلمت لرياح اليأس راياتي. جفت على بابك الموصود أزمنتي ليلى، وما أثمرت شيئا نداءاتي. أنا الذي ضاع لي عامان من عمري، وباركت وهمي وصدقت افتراضاتي. عامان ما رف لي لحن على وتر، ولا استفاقت على نور سماواتي. أعتق الحب في قلبي وأعصره، فأرشف الهم في مغبر كاساتي. أودع الورد أتعابي وأزرعه، فيورق شوكا ينمو في حشاشاتي. ما ضر لو عانق النيروز غاباتي، أو صافح الظل أوراق الحزينات. ما ضر لو أن كفا منك جاءتنا بحقد تنفض آلام المريرات. سنين تسع مضت والأحزان تسحقني، ومت حتى تناستني صباباتي. تسع على مركب الأشواق في سفر، والريح تعصف في عنف شراعاتي. طال انتظاري، طال انتظاري، متى كركوك تفتح لي دربا إليها فأطفئ نار آهاتي. متى ستوصلني كركوك قافلتي، متى ترفرف يا عشاق راياتي. غدا سأذبح أحزاني وأدفنها، غدا سأطلق أنغام الضحوكات. لكن نعتني للعشاق قاتلتي، إذ أعقبت فرحي شلال حيراتي. فعدت أحمل نعش الحب مكتئبا، أمضي البوادي وأسماري قصيداتي.
ممزق أنا، ممزق أنا لا جاه ولا ترف، يغريك في فخليني لآهاتي. لو تعصرين سنين العمر أكملها لسال منها نزيف من جراحاتي. كل القناديل عذب نورها وأنا تظل تشكو نضوب الزيت مشكاتي. لو كنت ذا ترف ما كنت رافضة حبي، ولكن عسر الحال مأساتي. فليمضغ اليأس آمالي التي يبست، وليغرق الموج يا ليلى بضاعاتي. عانيت عانيت، لا حزني أبوح به، ولست تدرين شيئا عن معاناتي. أمشي وأضحك يا ليلى مكابرة، علي أخبي عن الناس احتضاراتي. لا الناس تعرف ما خطبي فتعذرني، ولا سبيل لديهم في مواساتي. لا مفتتاني بزرقاء العيون ولو رأوا جمال عينيك ما لا مفتتاناتي. لو لم يكن أجمل الألوان أزرقها ما اختاره الله لونا للسماوات. يرسو بجفناي حرمان يمص دمي، ويستبيح إذا شاء ابتساماتي. عندي أحاديث حزن كيف أسطرها، تضيق ذرعا بي أو في عباراتي. ينزل من حرقة الدمع أسأله لمن أبث تباريح المريضات. معذورة أنت، معذورة أنت إن أجهضت لي أملي. لا الذنب ذنبك بل كانت حماقاتي. أضعت في عرض الصحراء قافلتي، وجئت أبحث في عينيك عن ذاتي. وجئت أحضانك الخضراء منتشيا كالطفل أحمل أحلام البريئات. أتيت أحمل في كفاي أغنية أجترها كلما طالت مسافاتي. حتى إذا انبلجت عيناك في أفقي وطرز الفجر أيام الكئيبات، غرست كفك تجتثين أوردتي وتسحقين بلا رفق مسراتي. وغربتاه وغربتاه مضاع هاجرت سفني عني وما أبحرت منها شراعاتي. نفيت واستوطن الأغراب في بلدي ومزقوا كل أشياء الحبيبات. خانتك عيناك في زيف وفي كذب، أم غرق البهرج الخداع مولاتي. توغلي توغلي يا رماح الحقد في جسدي، ومزقي ما تبقى من حشاشاتي. فراشة جئت ألقي كحل أجنحتي لديك فاحترقت ظلما جناحاتي. أصيح والسيف مزروع بخاصرتي، والغدر حطم آمال العريضات. هل ينمحي طيفك السحري من خلدي؟ وهل ستشرق عن صبح وجناتي؟ ها أنت أيضا، كيف السبيل إلى أهلي ودونهم قفر المفازات؟ كتبت في كوكب المريخ لافتة أشكو بها الطائر المحزون آهاتي. وأنت أيضا ألا تبت يداك إذا آسرت قتلي واستعذبت أناتي. من لي بحذف اسمك الشفاف من لغتي؟ من لي بحذف اسمك الشفاف من لغتي؟ إذن ستمسي بلا ليلى حكاياتي. إذن ستمسي بلا ليلى حكاياتي.